النهارده نيابة الجيزة أصدرت قرار بحبس خيرت الشاطر وصفوت حجازي لمدة 15 يوم، ده على ذمة تحقيقات في اتهام بالتحريض على أحداث ميدان النهضة وبين السرايات في الجيزة، واللي راح ضحيتها 23 وأصيب 267 آخرين. ده في الوقت اللي بيتم فيه التحقيق مع حوالي 54 من قيادات إخوانية تانية في عدد من الاتهامات، كلها أو ربما القاسم المشترك فيها هو التحريض على قتل المتظاهرين. التهم حوالي 10 تهم: قتل عمد مع سبق الإصرار، الشروع في القتل، ممارسة أعمال بلطجة، ترويع مواطنين، حيازة ومد جماعات قتالية بالسلاح، الاشتراك في قتل 23 مواطن، إصابة 220 آخرين. دي مجمل الاتهامات. وفي نفس الوقت النيابة النهاردة أعلنت أنها أجلت التحقيق مع الدكتور محمد بديع المرشد العام لجماعة الإخوان المسلمين لبكرة لاستكمال هذا التحقيق.